لبس. شو؟ لبس. لبس. شو لبس؟ يعني بتلبس بالايدين. وانا اسمي مينا. انا من راجعينكم بفقرة جديدة. بالقصة الصيف بالمي مثل شايفين. يلا نبدأ التحدي. التحدي هو يكون عندنا هلون طابات مليانين طابات؟ بالون بالونات اللي هو يكون مليانين مي، معنا دبوس. بس أنا مينا شخص سألت غلطت بالسؤال، بطلع البالون فوق راسها. يلا نبدأ التحدي. بلش. حيوان بحرف الباء. بسرعة. بكرة. أحسن. صح. طيب، السؤال الثاني. السؤال الثاني هو، السؤال هو 3 زائد 3 صار كم؟ باتي باتي هيك. اجمع. يلا. باتي. يلا. مي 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 كم؟ مي. يلا. صح؟ غلط. طقة. أول بالون كم؟ يلا كمان السؤال. السؤال الثالث. هلا اختار سؤال. ها عشان تصل فيه وكيف ما كثير كبير هذا. شو بدي أسأل السؤال؟ اسم بحرف السين. للتال. غلط. سؤال. السؤال الرابع هو بيقول شيء جماد بحرف الحاء. جماد بحرف الحاء. يلا بسرعة، رجع. شو؟ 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 صح. هلا مع زياد. السؤال الأول بيبدأ، شو عكس كلمة أبيض؟ بسرعة. أسود. يلا. صح. السؤال الثاني، شو اسم أم الرسول صلى الله عليه وسلم؟ آمنة. صح. هي هي. 5 زائد 7. 5 زائد 7. بسرعة. 1. 5 6 7 8 9 10 11 12. برافو. شو في كان أسئلة؟ أعطيني جماد، أعطيني جماد بحرف النون. نورية. زائد 2، يلا بسرعة. 4. صح. يلا اسأل سؤال ثاني. طيب هلا السؤال ايش عكس زعلان؟ فرحان. برافو. طيب، شيء عكس قاعد. واقف. برافو. طب شيء بيطير بالسماء، هذا بيبدأ بحرف العين. عصفورة. صح. طب شيء بنتحمى فيه. صابون. صح. صعب شوي. شيء بنتسلى فيه. 5 زائد 5. طيب 5 زائد 5. هيك. انت لحالك بسرعة ميرا، يلا. ما بعرف انا. 5 زائد 5 بسرعة. زاد رح يطج. 1 2 يلا. يلا يلا يلا. طق. 10. برافو. طيب شيء نصور فيه ونتسلى فيه دائما. موبايل. صح. طيب شو تسأله؟ شو بنلبسه لما نروح مشوار؟ بنطلون وكنزة. بحرف اللام. لبس. شو؟ لبس. لبس. يعني بنلمس بالايدين. كم كان عمر الرسول لما مات أبوه؟ 6. غلط، ربي. أبوه لما مات. كم كان عمر الرسول لما مات جده؟ جده؟ بسرعة، 1 2 3. 8. برافو. كم كان عمر الرسول لما ماتت أمه؟ 6. برافو. صح. متى نزل القرآن الكريم؟ نزل القرآن الكريم بأي شهر؟ شهر رمضان. أحسنت، رائع. صح صح بابا صح. شو بدي أسأله؟ 5 زائد 3 زائد 2. 5 زائد 3 زائد 2، بسرعة. 5 بسرعة. 1 2 3. 10. ريتال. قد ايه عمرك ريتال؟ بسرعة. كم؟ كم؟ زياد. 2 ضرب 2. ضرب 2 ضرب 2 4. 5 ضرب 1. 5 ضرب 1 5. عكس كلمة يكره. يكره يحب. اسم أبو الرسول. أبو الرسول عبد الله. شو اسم جد الرسول؟ جد الرسول عبد المطلب. ايه. شو اسم عم الرسول؟ عم الرسول. ايه. بسرعة بسرعة. أبو طالب. أحسنت. حرف الميم. بسرعة. برافو. طب بحرف النون. ما بعرف حرف النون. يلا بلش حط، إذا ما عرفت أعطيها. شو؟ يلا. يلا 1 بسرعة. صح علي يا خالد. إن شاء الله يكون حرف كل.